السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم كلكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. شكرا يا جماعة، شكرا على كلامكم الجميل وتعليقاتكم الجميلة. ربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب، اللهم امين. وجوري جاية بنفسها تشكركم، صح؟ قولوا لهم شكرا. شكرا. انت يا جوري كنت عايزة مني ايه؟ كنت عايزاكي تقري لي التعليقات. ماشي، اقرالك التعليقات. بصي بقى يا عسل، هما بيقولوا ايه؟ السلام عليكم. أقول لوزير الثقافة لتلبية دعوة لهذه العائلة المحترمة لزيارة كل ولاية الجزائر. ماشي. في حد تاني بيقول مرحبا بكم في الجزائر، بلدك الثاني، أول مرة بشوفكم دخلتوا قلبي. ماشي. وفي حد تاني بيقول في مناطق سياحية كتيرة غير جبال الشريعة وتكيكدا ومكرس، الجزائر قارة. في حد بيقولك التلج في كل مناطق الجزائر، شمال جنوب صحراء. في حد بيقول تعالي انت وبنتك كلنا نرحب بيكم في الجزائر. وفي حد بيقول جوري بنت ذكية ما شاء الله. في حد بيقول تعالوا قبل ما التلج يدوب ويخلص فصل الشتاء عشان جوري تتمتع وتلعب مع الأطفال. تمام. واللي بيقول عسل يا جوري، أحلى فيديو يا قلبي. واللي بيقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، المجد للشهداء الأبرار وتحيا فلسطين، رب ينصر أهل غزة. وحد برضو بيقول ما شاء الله على الصغيرة بارك الله فيها. يعني كلام كتير قوي يا جولي. وعايزيننا كمان نشوف التليفريك وهو ماشي في وسط السلوك. ايه رأيك بقى؟ انت بتعملي ايه؟ انا بسأل الذكاء الاصطناعي. بتسأليه ايه؟ بسأله اي حاجة عايزاها. الذكاء الاصطناعي؟ ينفع احنا نسأله؟ اي حاجة؟ اي حاجة. لا بجد؟ طب تعالي كده اساله على اي حاجه في الذكاء الاصطناعي وهو يكتب لي. لا بصوت عادي برضه. لا بجد والله. طب جربي كده. السلام عليكم. وعليكم السلام. How can I help you today? لا انا عايزه اتكلم بالعاميه المصريه. تمام، انا معاك. ازاي اقدر اساعدك؟ عايزه اعرف معلومات عن الجزائر. الجزائر بلد في شمال افريقيا، عاصمتها هي الجزائر. البلد معروف بتاريخه الغني وثقافته المتنوعه. هل في حاجه معينه عايز تعرفها اكتر عن الجزائر؟ يعني عايزه اعرف عدد ولايات الجزائر. الجزائر مقسمه الى 58 ولايه، كل ولايه ليها عاصمه خاصه بيها واداره محليه. طب مساحه الجزائر؟ مساحة الجزائر حوالي 2.38 مليون كيلو متر مربع، وهي أكبر دولة في أفريقيا من حيث المساحة. طب هل ينفع أعرف إيه هي اللغة اللي بتتكلم بيها دولة الجزائر؟ اللغة الرسمية في الجزائر هي اللغة العربية، لكن الناس بيتكلموا كمان باللغة الأمازيغية، وهي معترف بيها كمان كلغة وطنية. طب الفن الجزائري، تعرف تديني نبذة عن الفن الجزائري؟ الفن الجزائري متنوع جدا وبيشمل مجالات زي الموسيقى، الأدب والفنون التشكيلية. الموسيقى الجزائرية معروفة بأنواع زي الراي، الشعبي والموسيقى الأندلسية. وكمان الأدب الجزائري غني بأعمال كتير بتعكس تاريخ وثقافة البلد. الفن التشكيلي برضو ليه مكانة مميزة، مع الفنانين بيقدموا أعمال بتعبر عن الهوية الجزائرية. طب هل ينفع أعرف أهم فنانين أو أهم مطربين في الجزائر؟ طبعا، من أشهر المطربين الجزائريين في موسيقى الراي الشاب خالد والشابة فضيلة. كمان في الشاب مامي اللي معروف بصوته المميز. أما في الموسيقى الأندلسية فالفنانة وردة الجزائرية تعتبر من الأسماء اللامعة. الله، هو ليه ما قالش الشاب حسني؟ طب معاك حق، الشاب حسني كمان من أهم مطربي الراي في الجزائر. صلحت أنا الذكاء الاصطناعي بأغانيه اللي بتمس المشاعر واللي لسه الناس بتسمعها لحد دلوقتي. فعلا. طب بقى هل الجزائر دولة غنية بالمعادن والثروات المعدنية ولا دولة فقيرة؟ الجزائر دولة غنية بالمعادن والثروات الطبيعية. عندها احتياطيات كبيرة من النفط والغاز الطبيعي، وده بيخليها واحدة من أكبر منتجي ومصدري الغاز في العالم. بالإضافة للنفط والغاز، الجزائر غنية بمعادن زي الحديد، الفوسفات والذهب. الثروات دي بتلعب دور كبير في اقتصاد البلد. طب هل الجزائر بما إنها دولة في الشرق الأوسط وفي شمال أفريقيا، هل الطبيعة في الجزائر زي طبيعة أي دولة في شمال أفريقيا ولا طبيعتها مختلفة؟ الطبيعة في الجزائر متنوعة ومختلفة عن باقي دول شمال أفريقيا. طب في حد عايز يسأل أي سؤال عن الجزائر؟ طب خدي. أسأل عن الكورة ولا عن الأكل؟
اللي انت عايزه اسالي عليه. ممكن اسال 2 عادي. طبعا. طب ايه اشهر اللاعبين كرة في الجزائر؟ من اشهر الانديه في الجزائر نادي مولودية الجزائر، ونادي اتحاد لاعبين. الجزائر، ونادي شبيبة القبائلي. اشهر اللاعبين في الجزائر. من اشهر اللاعبين في الجزائر رياض محرز. لا تسمح لي التعليمات التي يستجيب وفقا لها بالتحدث عن هذا. هل يمكنني مساعدتك في شيء اخر؟ انت عايزه تسالي حاجه يا جولي؟ عايزه تسالي عن ايه؟ على الاكل الجزائري. تمام، اسالي. الاكل الجزائري الاكل الجزائري. طبعا الكسكسي هو طبق رئيسي، وغالبا بيتقدم مع الخضار واللحم. طب نسال ايه تاني؟ نسال اللبس انا اللي هقول. قولي. هو اللبس هو اللي اللبس بيلبسوا التقليدي ايه؟ للنساء يشمل الكلب، وهو ثوب مزخرف وجميل. طب ايه انواع اللباس التقليدي؟ الملابس التقليدية بتختلف بين المناطق، لكن عموما بتكون مزخرفة بألوان جميلة. طب تيجي نساله على القناه بتاعتنا. طب ايه معلوماتك عن قناه جسور محبه على اليوتيوب؟ أقدر أبحث عليك. هل تحب أعرف لك معلومات عن القناة؟ تمام. جسور محبة على يوتيوب من القنوات اللي بيحكي قصة بالأخبار والمواضيع الثقافية والاجتماعية. ده احنا اتشهرنا يا ولاد. الذكاء الاصطناعي يعرفنا. طب ينفع اعرف ايه هو الحيوان الرسمي لدولة الجزائر؟ الحيوان الرسمي للجزائر هو الفنك، وهو نوع من الثعالب الصحراوية الصغيرة اللي بتعيش في الصحراء. عايزه اعرف معلومات عن الجبال الشريعة. جبال الشريعة موجودة في شمال الجزائر، وهي جزء من سلسلة جبال الأطلس. طب ممكن نعرف اهم المحاصيل الزراعية في الجزائر؟ الجزائر بتنتج محاصيل زراعية مهمة زي القمح، الشعير، والتمور. طب ايه هي اشهر بقى انواع التمور في الجزائر؟ من أشهر أنواع التمور في الجزائر تمر دقل تمور، وهو معروف بجودته العالية وطعمه الحلو. من هو رئيس الجزائر حاليا؟ نعم، الرئيس الحالي للجزائر هو عبد المجيد تبون. رئيس عبد المجيد تبون، صح. طب نقول ايه؟ فرصة بقى نعرف اي حاجة عايزين نعرفها عن الجزائر. طبعا. سألتي كم أي عدد معلومات سكان تانية حابين الجزائر؟ تعرفوها؟ ايه؟ سألتي كم عدد سكان الجزائر؟ كم عدد سكان دولة الجزائر؟ عدد سكان الجزائر حاليا حوالي 45 مليون نسمة. انا كنت برضه 45 44. 44 45. طب ايه، حد فيكم عايز يسأل؟ مش هنلاقي المعلومات دي تاني. قولوا. خلاص بس كده مفيش تاني. خلاص مفيش تاني. هما لو حابين يسألوا بقى يكتبوا في الكومنتات. خلاص، شكرا. بس ايه رأيكم؟ تحفة. برنامج جميل صح؟ عرفنا كل معلومات وطلعنا كمان احنا مشهورين. يعني احنا لما سألنا على قناة جسور المحبة نسينا نسأله على جوري، صح؟ لأن جوري هي ملكة اليوتيوب وملكة قناة جسور المحبة. الفيديو جميل، الفيديو كان حاجة وبقى حاجة. احنا بنقرا التعليقات فجأة، بس أول ما سألنا الذكاء الاصطناعي بسم الله ما شاء الله معلومات. المشكلة ان احنا مش محضرين. الدور الجاي بقى نحضر أسئلة أو انتوا تقولوا لنا أسئلة نسألها للذكاء الاصطناعي. أنا عايزة أقول لكم على حاجة. لما جت السؤال بتاع الفنانين الجزائريين، هو قال الشاب خالد والشاب فضيل وكده، فما قالش الشاب حسني، فانا قلت له الشاب حسني. شفتي بقى انا عدلت على الذكاء الاصطناعي ازاي؟ يا جوري كلمي يا جوري، هما بيحبوكي وبيحبوا كلامك. حاضر. تحبي تقولي لهم ايه؟ انا شوية تلج. يعني لك شو؟ يعني شوية تلج عقبال ما نيجي بقى. يعني لك تلج لحد ما تيجي؟ طب افرض هما يعني الصيف جه واحنا ما جيناش، هيعمل ايه؟ التلج هيفضل معمول. لا مش هيبقى تلج بقى، ده كله بقى هيبقى شجر وزراعة وحاجات. يا جماعة احنا بنشكركم جدا على كل تعليقاتكم الجميلة، ويا رب الفيديو ده يمتعكم كده زي احنا عن نفسنا استمتعنا. ايه رايكم في الفيديو؟ لا تحفة. حلو. لا وحلوة حكاية الذكاء الاصطناعي ده، تسألي في اي حاجة. يا رب الفيديو يعجبكم، ويا رب كده يعني دي فكرة جمعنا كده بسم الله ما شاء الله يعني. يا رب كل بنقدمه يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.